بسم الله. دلوقتي هنعمل ازاي نعمل integrated library. نعمل الاول create project نسميه مثلا سلام بعد كده نعمل فايل نيو سيماتيك فايل نيو سي بي بس بي سيماتيك لايبراري سي لايبراري. دلوقتي احنا كريتنا سيماتيك وبي سي بي سيماتيك لايبراري وبي سي بي لايبراري. دلوقتي هنيجي على السيماتيك نجيب نفتح اللايبراري، لو مش ظاهرة هجيبها من سيستم واظهرها من هنا. هنيجي مثلا تو ان ده هنجيبه هنا تمام، اروح جاي واخده بكوبي واروح جاي على السيماتيك لايبراري واروح جاي هنا على SSH واظهر سيماتيك لايبراري واظهر اللايبراري واعمل هنا بيست. كده الكومبوننت اتضاف عندي في اللايبراري الخاصة بيا انا تمام. هنيجي هنا نعمل ريموف الكلام ده باعتبار ان هو مش هيبقى موجود طبعا. تمام، ونعمل ايه سيف. طب احنا طبعا ما سيبناش الكلام ده كله في البداية، هنيجي هنا نعمل سيف از كل الكلام ده، نسمي الكلام ده كله سلام هاني سيف. نعمله كله سلام هاني. تمام بقى احنا سيبنا كله. نيجي هنا بقى على الكومبوننت ده، المفروض ان احنا عملنا ايه سيف. نيجي تاني للبروجكت نقف على البي سي بي ده نعمل تولز كومبوننت ويزارد. ده انا كده هعمل بي سي بي، هعمل فوت برينت قصدي. نيجي هنا نختار دي اسمه ده طبعا دادات او حجم الهولز المسافات والكلام ده كله ده في الداتا شيت. احنا هنعمله 4 مثلا اوكي، نسميه 2n اوكي. طيب دول 4 رجول وهنا الرجول التانية 3، فهنمسح الرابعة دي ملهاش لازمة، يبقى 1 2 3 وهعمل سيف للكلام ده. واجي هنا بقى على السيماتيك دي تاني الCH library وعلى الكومبوننت واعمل add footprint من براوز واختار اللي انا كريته بقت موجودة هنا اهي موجود بقى في عنصر موجود بالفوت برينت. نعمل سيف للكلام ده. طيب دلوقتي احنا عملنا العنصر بالبرينت بتاعه، عايزين بقى نعمل integrated library. هنعمل ايه؟ هنقوم جايبين فايل نيو integrated library دي بتجمع لي ما بين السيماتيك لايبراري والفوت برينت اللي هي البي سي بي لايبراري وبتعمل لهم كومباين، يعني البرنامج بيكون اكد عليهم ان هم تمام. هنعمل اد بروجكت integrated library ونسميها كذلك سلام هاني كلها اوكي. اوريدي موجود ماشي، ممكن نعملها سلام هاني 1 تمام. هبتدي انقل فيها السيماتيك دي هنا وابتدي انقل دي هنا برضو، يبقى احنا كده عملنا لها ايه نقلناهم هنا. هاجي اعمل هنا سيف للبروجكت ده وبعد كده اعمل كومبايل انتجريتد لايبراري. عملت كومبايل واجي على السيستم اشوف فيه مشاكل ولا لا، قال لي ان مفيش مشاكل وكله تمام. هاجي هنا بقى على اللايبراريز اهي اضغط كده هلاقي اسلام هاني انتجريتد لايبراري لان اللايبراري اتكريتت ونزلت واتسطبت ونزلت في البرنامج انتجريتد لايبراري. طيب انا عايز اعرف مكانها، هاجي على اللايبراريز هنا
وهتلاقي اسلام هاني موجودة هناك. هبص على الباص بتاعها واروح اشوفها فين، وهي دي هتبقى الانتجريتد لايبراري بتاعتي موجودة جاهزة. اروح نجيبها IBCB public document altium project اسلام هاني، اسلام هاني 1 project output for اسلام هاني 1. الاقي اسلام هاني integrated library. لو انا جبتها كده، يعني مثلا لو انا جيت بروجكت جديد، انا قفلت كل ده خالص، قفلت كله انا كده تمام. وجيت انا جبت اللايبراري دي هنا، حطيتها هنا كده، هعمل لها اكستراكت مثلا، هلاقيها عملت اكستراكت لللايبراري بتاعتي اهي، هلاقي موجودة لها جو ان، وادي الفوت برنت بتاعها تمام. طيب انا بقى برضو لو جيت وحطيتها تاني، لو جيت هنا حطيتها هنا تاني، عملت انستول، تتعمل انستول، وهلاقيها عندي في اللايبراريز اهي اسلام هاني انتجريتد لايبراريز. بس وكده عملنا اللايبراريز بتاعتنا. احنا هنا بقى هنكريت، هنيجي هنا ch library وكريت الكومبوننت اللي انا عايزها كلها، واجي هنا برضو كذلك في البي سي بي لايبراري وكريت الكومبوننت اللي انا عايزها كلها، وبعد كده اروح اربطهم هنا زي ما احنا عملنا بنفس الطريقة. اعمل من اد واختار الفوت برنت واختار البراوز، هيظهر لي هنا كل الكومبوننت اللي انا عملت لها فوت برنت. شكرا.